كلنا كنعرفوا المقولة من راس للراس، ولكن واش ركاب التراموي عارفين فين كيوصل الخط الثاني ملي كيدير 22 كيلومتر ديال الطريق؟ اليوم بين لينا واش انت كازاوي غنسولوهم على اسم terminus. مرحبا بكم معنا. شكرا شكرا، بارك الله فيك. شكرا شكرا، ربي يخليك. شنو هي ابعد نقطة من سيدي برنوسي كيدي ليها الخط الثاني ديال التراموي؟ التشارع. لا، هذاك في الخط الاول. عين دياب الشن. ماشي الشن الشاطئ، ولكن عين دياب كاينه. مبروك عليك، بصحتك هذا ال cadeau. محطة هي محطة terminus. محطة عين دياب. تماما، برافو عليك. كتجيو لعين دياب بزاف؟ كنجيب الوالدة في ال week-end لعين دياب. بحال دابا اليوم جينا كنجريو في البحر، شوية sport، شحال هادي ما شفنا بعضياتنا صافي. تبارك الله عليكم. هي انت عداءه؟ شوية شوية، ماشي عداءه، هي شوية شوية. وحنا موعدنا الحلقة الجاية مع سؤال جديد.